تمام الله معتمد. يا نور النبي يا نور النبي يا نور النبي يا نور النبي يا نور جلسة حضر النبي. الله إن وصلت هناك وبلغت هناك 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 ووضعت يداك على الشباك ووضعت يداك على الشباك بلغ سلامي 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 بلغ سلامي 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 بلغ سلامي بلغ سلامي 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 لسيدنا النبي. يا نور النبي يا نور النبي يا نور النبي يا نور النبي. فالحجاب فلاحت الشعرات. الله الله تكبير تكبير تكبير. كشف الحجاب فلاحت الشعرات ودنا الوصال ودنا الوصال فسالت العبرات. الله بحسنها مالت بمديحها السادات. نور على نور نور محمد نور على نور. هذا الطبيب وهذه آثاره فاغنم فإن العمر ذا لحظات. شعر الحبيب فهم به متبركا تأتيك منه بسره نفحات. فابن الوليد بسره هزم العدا. يا سيدي هل لي بلثم أو بلمس عاجل فعسى تزول بسرها الحسرات. تكبير تكبير تكبير. فبطيبها الأرواح زاد حنينها وبنورها قد زالت الكربات. فادعوا الإله بسرها متوسلا فعسى تجاب بسرها الدعوات. يا سيدي يا خير من وطئ الثرى مني الصلاة عليك مني السلام عليك والصلوات. إن صار كعب عذره بقصيدة فالعذر مني هذه الأبيات. كرمي يا رسول الله يا جد الحسين
كن شفيعي يا إمام الحرمين خيرة الله من أنت جدي المصطفى من له جد كجدي هو الجوهر المكنون ما لعبت به الأفق ولا حاقت به الريب ما للسلاطين أحساب بجانبكم ما للسلاطين أحساب بجانبكم